انت وين ساكنة؟ دير بلوط. منين انت جايين؟ من وين اجيتوا على دير بلوط؟ يرموك. ايه، وهلا انت شو بدك عمو؟ بدنا نطلع على تركيا، تعبنا من البرد. برد عنكو؟ ايه يلا ان شاء الله.